حبايبي مساء الخير. هقدم لكم الفيديو بتاع الليلة عن أجهزة مكبرات الصوت الامبليفايرز. ناخد فكرة ازاي الجهاز ده بيشتغل، ازاي بياخد الإشارة الصوتية من المايك ويبدأ يتعامل معاها، ازاي بيخرج لي الصوت في السماعات. وهنشوف حاجات كتيرة جدا بالنسبة لجهاز الامبليفاير علشان خاطر نعرف الفكرة بتاعة تشغيله. بس يعني قبل ما ابتدي، طبعا انا شرحت في فيديو مرة قلنا ان الصوت البشري، يعني اجي ما باجي اتكلم في المايك، يعني الصوت بتاعي ده عبارة عن اشارة، يعني جهد كهربي صغير، جهد كهربي صغير بيطلع الجهد ده في المايك ويبدأ يتحول لتيار كهربي طبعا، ويبدأ يدخل في الجهاز. أبدأ أعمل له عملية التكبير وأبدأ أتعامل معاه. أجهزة الأمبليفايرز هي تطورت طبعا، يعني ما كانتش طول عمرها بشكل واحد أو بسيستم واحد. يعني كان زمان في أجهزة الأمبليفاير اللي بتعمل بالتيوبس أو الصمامات اللمبات، وعلى فكرة كانت الأجهزة دي ممتازة جدا وأنا اتعاملت معاها كتير. أجهزة كلها باللمبات وكانت شغالة كويس وبجودة عالية جدا. بعد كده ظهرت الأجهزة اللي بتعمل بالترانزستور، كلها بالترانزستور. وفي الوقت الحالي ظهرت الأجهزة اللي بتعمل بالدوائر المتكاملة الايسيهات. لكن عايز أقول لحضراتكم إن التطور ده، لكن الفكرة كلها بتاعت الجهاز واحدة، يعني من الصمامات لغاية الدوائر المتكاملة الفكرة بتاعت الجهاز واحدة، لكن أكيد بيبقى في تطور للعناصر الإلكترونية. هناخد مثال لجهاز امبليفاير اللي هو موجود قدام حضراتكم. الجهاز ده بيعمل بالترانزستور، جهاز بسيط بس فيه إمكانيات كويسة. واجهة الجهاز زي ما حضراتكم شايفين، في على الشمال المفتاح اللي بيفتح ويقفل الباور، يعني اللي بيفتح ويقفل الجهاز ويوصل له التيار الكهربي. فوقه على طول في ليد احمر بينور علشان بيوريني ان الجهاز شغال. الجهاز ده بيشتغل باتنين مايك، ادي مايك واحد وادي مايك اتنين، الاتنين جنب بعض. وعندي هنا فوليوم بيبقى مسؤول عن المايك رقم واحد، وفوليوم تاني مسؤول عن المايك رقم 2، علشان اتحكم في علو الصوت اثناء ما انا بتكلم في المايك. عايز اعلي او عايز اوطي، ابدأ اعلي واوطي من الاتنين فوليوم دول للاتنين مايك. عندي فتحة تالتة هنا موجودة اللي هي اللي على اليمين، اللي بنسميها فتحة الاكسلوري. الاكسلوري دي عبارة عن فتحة بتاخد الصوت من جهاز خارجي، يعني خلي بالكم ان الفتحة ديت مش للمايك، دي بتاخد صوت من جهاز خارجي، ممكن يكون راديو، ممكن يكون كاسيت، اي جهاز ممكن اخد منه الصوت ودخله على الفتحة ديت، وليه فوليوم خاص بيه. يبقى فتحة الاكسلوري والفوليوم بتاعها موجود في الجهاز. بقدر يعني اخد اي صوت من اي مصدر عندي وابدا اتعامل معاه من خلال الفتحه ديت لغايه ما يخرج لي في سماعات الجهاز. ظهر الجهاز زي ما حضراتكم شايفين، عندي على الشمال هنا في 3 مسامير قلاوص كده علشان اربط فيهم اسلاك السماعات. اول مسمار على الشمال اللي هو الزيرو، واللي في النص سماعات ال8 اوم، والتالت سماعات ال16 اوم. يعني حسب السماعة اللي عندي انا بوصل بالثلاث مسامير دول زي ما انا عايز. الجهاز ده بيمتاز انه بيشتغل على بطارية ب 12 فولت، يعني ممكن انا لو عايز اشغله في مكان ما فيهوش كهرباء، ممكن اجيب بطارية زي مثلا بطارية العربية. بطارية العربية 12 فولت ممكن اشغلها على الجاكين دول، جاك اسود للسالب وجاك احمر للموجب، يبقى بيعمل بالكهرباء ويعمل بالبطارية. الدايرة البسيطة بتاعة الامبليفاير اللي احنا بنشرحه ناخد بالنا منها.
هي على فكرة سهلة ما فيهاش حاجة يعني، لما نتعرف عليها هنلاقيها ان هي دايرة سهلة وجميلة جدا وشغالة بكفاءة عالية. دايرة الباور اللي هي اللي موجودة على اليمين تحت هنا عندي محول او ترانس، بيخرج لي الدخل بتاعه 220 وبيخرج لي 0.12 طرفين اتنين. وطبعا حضراتكم عارفين بدل المحول او الترانس بيخرج طرفين، يبقى لازم احط امتار التوحيد علشان توحد لي الموجة الكاملة. وبعد كده بنعم التيار عن طريق المكثفين اللي انا بشاور عليهم سي 15 وسي 16. قيمة المكثف منهم 4700 مايكرو فراد. طبعا القيمة السعوية كبيرة جدا، وده علشان يبقى التنعيم عالي جدا، وبالتالي يبقى نقاء للصوت اللي طالع من الجهاز. علشان خلي بالكم طول ما التنعيم بتاع الجهاز او بتاع الكهرباء عالي الجودة، يبقى بالتالي يبقى كهرباء الدي سي او الكهرباء المستمرة تبقى ممتازة جدا جدا، وبالتالي يبقى الجهاز يعمل بكفاءة، وبالتالي يبقى الصوت اللي طالع من السماعات قوي ونقي جدا، ما فيهوش لا زنة ولا شوشرة ولا خروشة ولا اي حاجة خالص، خصوصا الزنة. علشان الزنة ديت لما بتطلع من الجهاز اي جهاز معناها ان التنعيم مش كافي. بوحد هنا وباخد الطرف الموجب من القنطرة بيدخل مباشرة على الجهاز. ال 220 ال 12 فولت اللي جايين من الترانس اللي هو ال 220 ال 12 فولت بعد التوحيد، باخدهم كده وبحطهم على طرف المحول اللي انا هشرحه اللي على اليمين ده، اللي في العالي ده اللي على اليمين هنشرحه دلوقتي. ويبدأ ال 12 فولت بقى الطرف الموجب يدخلهم على الجهاز للتغذية بتاعة العناصر المختلفة. الطرف السالب خلي بالكم، الطرف السالب يدخل على الارضي او الارث بتاع الجهاز، ده الطرف السالب. بالنسبة للبطارية، البطارية قدام حضراتكم المستطيل ده في طرف سالب وطرف موجب. بنلاقي هنا ان طرف السالب بتاع القنطرة متوصل بالطرف السالب بتاع البطارية متصل بالارث بتاع الجهاز. لكن بالنسبة للطرف الموجب بتاع البطارية هنلاحظ ان احنا حاطين هنا هوت 2 ديود، يعني الطرف الموجب بتاع البطارية يعدي على الاتنين ديود ويدخلوا على الجهاز. ليه حطينا الاتنين ديود دول في الجهاز؟ العملية سهلة جدا. ان الطرف الموجب بتاع القنطرة لما يحب يجي كده ويدخل على البطارية يلاقي الاتنين ديود يمنعوه، يعني نقدر نقول ان الاتنين ديود دول كحاجز لعدم دخول كهرباء القنطرة الى البطارية. ده حاجز علشان ما يدخلش التيار الموجب او الطرف الموجب يدخلوا على البطارية، يبقى عامل هنا حاجز. المفتاح اللي بيقيد ويطفي الجهاز اللي هو اللي تحت ده اللي شايفينه الاس 2 ده، خلي بالكوا ده شغال بطريقتين يعني او في سكتين، يعني سكة يشغل بيها الكهرباء العمومي، ولما افصل الكهرباء العمومي وعايز اشغل البطارية برضو بولع الزرار ده علشان يوصل لي للبطارية. يعني اذا الزرار ده يشغل لي باور القنطرة وباور البطارية، الاتنين شغالين على سكتين من المفتاح بتاع التوصيل. لان طبعا انا لو في مكان ما فيهوش كهرباء وشغلت الجهاز على البطارية يبقى لازم في مفتاح يفتح ويقفل، فالمفتاح ده بروحين او بسكتين علشان يشغل الكهرباء للقنطرة او للبطارية. نمسك المايك رقم 1 اللي انا بشاور عليه اللي على الشمال تحت ده، بدخل المايك في الجاك وببدأ اتكلم في المايك، بتتحول الاشارة بتاعت صوتي الى تيار كهربي. التيار كهربي يبقى قيمته صغيرة جدا، يبدأ يدخل التيار الكهربي هنا، يلاقي المكثف اللي هو الكيميائي ده يعدي منه ويلاقي قاعدة الترانزستور المكبر، يبدأ يتكبر الصوت بتاعي بتاع المايك، ويبدأ بعد ما يتكبر يعدي من المكثف التاني ده ويبدأ ينزل على المقاومة المتغيرة او الفوليوم بتاع المايك رقم 1.
يدخل الصوت على احد اطراف المقاومة المتغيرة، والطرف التاني متوصل بالارضي، والطرف التالت اللي هيخرج منه الصوت. بصوا بقى، خلي بالكم، ركزوا معايا، الصوت خارج ازاي. هيخرج من، شايفين السهم الاسود ده، هيخرج الصوت كده، يفضل ماشي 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 كده لغاية ما يوصل لمقاومة اللي هي R13. تمام. بعد ما يخرج من المقاومة الار 13 هيقف عند النقطة ديت، والشرح بتاعنا هيقف عند النقطة دي لما نكمل بقية شرح الجهاز. يبقى خلي بالكم احنا وقفنا عند النقطة اللي جاية من ار 13. طيب نيجي للمايك التاني. برضو هحط هنا الجاك بتاع المايك وهتكلم، الاشارة بتاعت صوتي هتتحول لتيار كهربي وتعدي من خلال المكثف اللي هو C1 ده، وتدخل على قاعدة الترانزستور التاني اللي هو المكبر. الصوت يخرج على الكوليكتور، يعدي من المكثف التاني ده، ويبدأ يمشي كده على طرف المقاومة المتغيرة اللي هو الفوليوم 2. يبدأ يخرج الصوت من السهم هنا او من الطرف المتحرك، يفضل ماشي كده ماشي كده لغاية ما يلاقي ار 12، يخرج من ار 12 ويوصل لنفس النقطة اللي هي وصل لها الار 13. يعني النقطة اللي انا بشاور عليها ديت جاي لها اشارة من المايك الاول والمايك التاني. تمام. طيب نيجي لفتحة الاكسلوري اللي هي جاية من اي جهاز خارجي. الاشارة دي هتدخل من الجاك بتاع الفتحة، تعدي على المايك بتاع الاكسلوري اللي هو المايك، او قصدي الفوليوم، يعني الفوليوم بقصد. ويبدأ الطرف المتحرك ياخد كمية الصوت اللي هو عايزها، ويعدي من R11 يوصل لنفس النقطة. يبقى خلي بال حضراتكم بقى، النقطة ديت واصل لها 3 اشارات، اشارة من الاكسلوري، واشارة من المايك الاول، واشارة من المايك التاني. هيدخل، بس خلي بالكم بقى مش هيحصل تداخل هنا بين الثلاث سكك دول. او ليه بقى؟ علشان الار 11 والار 12 والار 13 بيعملوا كحاجز، فعلشان كده هيحجزهم الاصوات، مش هتعدي على بعض، مش هتعدي على بعض، علشان خاطر المقاومات هتمنع. يبدأ الصوت يدخل على المكثف اللي هو C7، ويدخل على مرحلة التكبير الثالثة. هنا كان في مرحلتين تكبير، وهنا المرحلة الثالثة. يبدأ الصوت يتكبر سواء من المايك الأول أو من المايك الثاني أو الاتنين مع بعض. وفتحة الاكسلوري طبعا هيكبر برضو الصوت، ويبدأ يخرج من الكوليكتور بتاع الترانزستور، يعدي من المكثف ده. خلي بالكم ان المكثفات هنا كلها مكثفات تمرير اشارات، يعني بنلاحظ في داخل المايك الاولاني مكثف تمرير اشارة اللي هو C4، وهنا المكثف ده برضو تمرير اشارة، وهنا في الاكسلوري برضو هنا مكثف تمرير اشارة. كل دي مكثفات عشان تمرر الاشارة، لان المكثف يمرر الاشارة وما يمررش الجهد الكهربي. يبدأ الصوت يخرج من المكثف اللي هو التاني ده، ويدخل على اخر مرحلة تكبير اللي هو الترانزستور اللي قدام حضراتكم. يبقى كده اتكبر الصوت بالقدر الكافي. الترانزستورين بتوع تكبير المايكين اللي هو الاولاني والتاني رقمهم C1337 اهو، انا كاتب رقمهم T1 و T3، الاتنين دول اللي هو C او 2SC 1327. عندي هنا بقى الترانزستور اللي هو المرحلة الثالثة ده رقمه C 1175. دول ارقام الترانزستورات. بعد كده بقى خلي بالنا فيما يسمى هنا ملف الانبوت. انا عندي هنا في الجهاز ملفين، ملف الانبوت اللي انا بشاور عليه ده، وملف الاوت اللي هو ده، واحد داخل وواحد خارج، واحد انبوت وواحد اوتبوت. ماشي. الصوت بيدخل على ملف الانبوت، يعدي على الملف الابتدائي. طبعا الملف الابتدائي هنا طرفين، والملف الثانوي 3 اطراف. هيدخل الصوت على الملف الابتدائي، يخرج على الملف الثانوي ابو 3 اطراف، يخرج على الطرف 1 والطرف 3 اللي في النص ده تغذية. الطرف 1 هيقوم مدخل الاشارة على ال3 ترانزستورات اللي قدام حضراتكم فوق دول. 3 ترانزستورات، واحد فيهم بنسميه حافز الاخراج
اللي هو رقمه 2 اس سي 1383، وبعد كده بنحط على الاتنين بتوع الخارج اللي هم دي 313 ودي ترانزستورات باور، يعني نوعها يستحمل القدرة عشان دول خارج صوت. الطرف 3 من الانبوت يخرج الصوت يتحط على الحافز اللي هو الترانزستور ده الصغير ده اللي رقمه 1383، ويخرج على الاتنين اللي بنفس الرقم دي 313. يبقى الاربع ترانزستورات دول رقمهم 313 او 2 اس دي 313، والاتنين الحافز رقمهم 2 اس سي 1383. يبدأ الصوت يخرج من المكبرات اللي هو 313، يلاقي هنا ملف الاوت او ملف الخارج. ملف الخارج هنا بقى خلي بالكم هنا ليه 3 اطراف، اللي هو ملف الابتدائي. الطرف اللي في النص هيجي منه 12 فولت من القنطرة. القنطرة هنا هتاخد 12 فولت تدخل للملف اللي في النص، او للطرف قصدي اللي في النص. ال 12 فولت يخرجوا من الطرف اللي هو اللي فوق يغذي كوليكتور الترانزستور 1 وكوليكتور الترانزستور 2 وكوليكتور الحافز، يغذي ال3 بال 12 فولت مباشرة، يعني من غير تخفيض. وخلي بالكم انا باكد على الكلمة ديت بدون تخفيض علشان دي ليها سبب هقوله دلوقتي. الطرف الثالث من الاوتبوت او ملف الخارج هيخرج منه ال 12 فولت يغذي الكوليكتور بتاع الترانزستور ده والترانزستور الثاني والحافز. يبقى هنا ال 12 فولت من فوق يغذوا ال3 دول، والطرف اللي تحتاني خالص يغذي ال3 اللي تحت. اصبح دلوقتي الترانزستورات متغذيه بالكوليكتور، تخرج الاشاره المتكبره من الكوليكتور هنا والكوليكتور هنا وتدخل على الطرف اللي هو اللي فوق، وبعدين الترانزستورين اللي تحت هيخرج منهم الاشارات من الكوليكتور والكوليكتور وتدخل برضو على الطرف اللي تحت. يبدأ الصوت بالفيض المغناطيسي او بالحس المغناطيسي ينتقل الصوت للملف الثانوي اللي هو ال3 اطراف برضو ده. هنلاقي هنا يطلع لي صوت على الطرف 0 و8 اوم و16 اوم. بوصل السماعات على ما يناسب السماعات بتاعتي سواء 8 او 16، بيطلع الصوت نقي جدا وممتاز ومفهوش اي مشاكل. نشوف بقى او ناخد فكرة عن الاعطال بالنسبة للدايرة. قبل ما نسيب الدايرة ديت ناخد الاعطال. لو الجهاز عندك مش شغال نهائي، الجهاز عندك مش شغال ما بينطقش، تبدأ تبص على الملف او المحول العمومي بتاع الكهرباء، تقيس تشوف ال 220 ده سليم ولا لا بالافوميتر، ولو كان سليم تقيس الخارج هنا 12 فولت اي سي قبل القنطرة طبعا، وبعد كده تقيس ل 12 فولت بعد التوحيد السالب والموجب. وحتى الزرار اللي هو بيقيد ويطفي الاون والاوف تكشف عليه، يمكن العطل منه، يمكن هو بيعلق مش شغال. كل ده تكتشف لغاية اما توصل للعطل فين. تبدأ تكشف على المكثفين بتوع التنعيم بيشحنوا ويفرغوا كويس ولا لا، خصوصا ان قيمة المايكروفاراد بتاعهم كبير جدا، فابدأ هنا اكشف عنهم. ده بالنسبة لاعطال دايرة الباور. والمهم يكون عندي ال 12 فولت موجودين على الطرف السالب والطرف الموجب. العطل الثاني ان ممكن دايرة الباور سليمة لكن العطل في دايرة الخارج. وقبل ما اقول لكم دايرة الخارج واعطالها، عايز اديكم نصيحة بقى من الخبرة اللي مرت عليا الكبيرة جدا فوق ال 45 او 50 سنة حتى. خلي بالكم من النصيحة ديت. الجزء اللي على الشمال بتاع الدايرة ده كله ترانزستورات التكبير والمقاومات والمكثفات وكل اللي موجود على ايدكم الشمال ده بما فيهم الانبوت كمان والاوتبوت، كل دول خارج الخدمة. يعني ايه خارج الخدمة؟ يعني نادر اعطالهم. وانا جاوبت على السؤال ده قبل كده مرة وقلت نادر الاعطال ليه؟ علشان دول بياخدوا جهود مخفضة، ومعروف ان الترانزستور لما بياخد جهد مخفض بيبقى نادر الاعطال. ترانزستور بيشتغل ب 2 فولت ولا 3 فولت هيعطل ليه؟ مش هيجراله حاجة، مش هيضرب. امال المشكلة بقى في ايه؟ المشكلة في الاربع ترانزستورات بتوع الخارج اللي هو 313 دول. حتى الترانزستورات بتاعة الحافز ممكن نقول عليها برضو نادرة الاعطال، نادر جدا لان دول بياخدوا جهد منخفض.
عندي هنا الانبوت برضو ده ملف مش هيعطل. ايه اللي هيعطله؟ الاوت بوت ده ملف دخل وخارج. ايه اللي هيعطله؟ يبقى المشكلة عندي في الصيانة والتصليح هو الدي 313 الاربعة دول. لو حصل اي شورت في واحد من الاربعة ممكن الجهاز او الجزء ده يضرب وما يبقاش فيه خارج وما يبقاش فيه صوت خارج في السماعات. يبقى ببدأ اكشف على الاربع ترانزستورات وكلهم ان بي ان، اكشف عليهم كويس لان دول. يبقى اذا نقدر نلخص حتة الصيانة في الجزئين دول، الترانزستورات بتاعة الخارج ودايرة الباور المحول والأنطرة ومكثفات التنعيم. عندي هنا من الطرف الموجب بتاع الأنطرة او حتى بتاع البطارية، يعني بصوا الطرف الموجب بتاع البطارية معدي من الاتنين دايود وجاي هنا كده، وهنا برضو الطرف بتاع الأنطرة. الاتنين دول داخلين على مقاومة 1 كيلو عشان يدوا الليد الأحمر ينور. تمام، لان طبعا معروف ان الليد الاحمر بيشتغل من اول 1.6 لغايه 2 فولت، فمش معقول هتجيله 12. ال 12 كتير، فحطينا مقاومه 1 كيلو هنا عشان تخفض الجهد للليد علشان ينور ويديني بيان. ديت فكره بسيطه عن جهاز الامبليفاير، ومتهيألي كده يعني اتشرح كله بالكامل، وطريقه صيانته واصلاحه سهله مش صعبه. بالنسبة للسماعات اللي خارجة من الجهاز، ممكن تتوصل السماعات بأحد الطرق اللي قدام حضراتكم. يعني فرضا ان انت عندك سماعة 8 وسماعة 8، ممكن تاخدهم بالتوازي يبقى المحصلة 4، لان معروف ان توصيل التوازي تاخد النص على طول، او يعني يبقى المجموع 4 اوم. طيب لو عندك عايز تشغل الخارج ال 16 اوم وما عندكش سماعة 16، حط 4 بالتوالي، 4 سماعات بالتوالي. على فكرة يبقى انت كده هوت عملت حاجة كويسة، اللي هي ايه؟ انك شغلت الخارج ال 16 اوم وفي نفس الوقت عندك 4 سماعات خارجين من المكنة او من الامبليفاير هيشتغلوا بكفاءة عالية جدا. طيب في الرسمة الثالثة انا محتاج 8 اوم وعندي 3 سماعات. السماعتين اللي على اليمين كل واحدة 8، لما اوصلهم الاتنين توالي يبقى مجموعهم 16، واوصلهم بالسماعة التالتة توازي يبقى 16 توازي هنا و16 هنا، يبقى يدوني المحصلة 8. يبقى بوصل 2 توالي واوصل المحصلة بتاعت الاتنين دول مع ال 16 هنا الاتنين توازي، يبقى المحصلة 8. ننتقل الى جزء عملي كده من الفيديو بتاعنا. نكمل بقية شرح الفيديو. قدام حضراتكم ادي الجهاز اللي انا شرحته نظري. طبعا انا فاكك الجهاز علشان اشرح لكم عليه. ده الوش بتاع الجهاز اهوت زي ما شرحت. هنا المفتاح الاون والاوف وفوقيه الليد، وفي 3 زراير، 2 للمايكات والتالت للاكسلري، وادي ال3 فتحات اللي احنا شرحناهم. هنا بس قبل ما نسيب الجزء دهوت، يعني بالنسبة للصيانة، في حالة لما بعلي واوطي الجهاز من الفوليوم هنا واحس ان في خروشة او في صوت مش كويس، طبعا انا اتكلمت في الموضوع ده قبل كده. بجيب السبراي، احط السبراي هنا في الفتحة بتاعة الفوليوم، ادي بختين كده علشان الزرار ينعم او ما يبقاش فيه مثلا اتربة او حاجة ويرجع الصوت. وعلى فكرة انا ممكن اعمل الموضوع ده حتى من غير ما يظهر اي عيب. يعني ممكن انا اعمل على الفوليوم ده والفوليوم التاني وفوليوم الاكسلوري ال3، اعمل لهم عملية نظافة بالسبراي. بدي هنا بختين هنا في كل واحد علشان ينضف ويبقى الصوت بتاعه نقي ومفهوش اي مشاكل. يعني دي من ضمن عمليات الصيانة. الدخل هنا بتاع المايكات اهوت ما فيهوش اي مشكله. ده الجزء بتاع داخل المايك. هنلاحظ هنا برضو حاجه كده، يا ريت انا هكبرها لكم برضو علشان تبقوا عارفينها. هنلاحظ هنا ان السلك اللي هو جايب الاشاره من المايك، خلي بالكم السلك اللي انا ماسكه ده اللي جايب الاشاره من المايك، بنلاحظ انه سلك شيلد. ليه؟ عشان ده فيه اشاره صوت، ما ينفعش يبقى سلك كهرباء عادي، لا ده سلك شيلد علشان خاطر اي كابل بمشي فيه صوت لازم يبقى شيلد اهو.
الكابل الابيض ده والكابل الاحمر دول المايكين الاتنين شيلد. فده خلي بالكم برضو من الملحوظة ديت، علشان خاطر ده بيعدي صوت لازم يكون شيلد. الترانس اهوت اللي هو ال 12 فولت بتاع الجهاز، داخله 220 وخارجه 12. انا خلعه طبعا علشان اشرح عليه يعني. ده الترانس مكانه هنا بيركب. بنلاحظ هنا القنطرة بتاعة التوحيد، اقربها لكم شوية اهيت قنطرة التوحيد. هتلاحظوا هنا ان القنطرة محطوطة على جسم الجهاز ومربوطة بصمولة، مسمار ألوز وصمولة. طبعا من غير ما اقول لكم السبب، علشان التبريد، علشان لو سخنت يبقى كده تتبرد. جسم المعدني بتاع الجهاز، الجسم المعدني بتاع الجهاز اهوت مربوطة فيه القنطرة بمسمار وصمولة علشان خاطر عملية التبريد. زي ما شرحت في النظري انا عندي ملفين اقربهم لكم برضو، اللي هو الانبوت والاوتبوت اهمت جنب بعض. الملف الصغير ده الانبوت اللي هو هياخد الصوت من مرحلة التكبير التانية ويبدأ يدخل على الحافز الأول والتاني. وهنا الملف بتاع الاوتبوت اللي هيخرج لي للسماعات. يبقى ده الانبوت وده الاوت بوت بتاع خارج السماعات. طيب لو نبص بقى للوحة اللي نفسها بتاعة الجهاز اهو، تقلبها لكم كده اهيت، نقلبها ونبص عليها اهيت. طبعا هنا عندي المكثفات التنعيم اللي هو ال 4700 مايكرو فراد قدام حضراتكم اهوت المكثفين دول. وعندي الاتنين ديود اللي هما الاتنين دول اللي هما بتوع البطارية، اللي انا قلت لكم بيعملوا كحاجز ما بين موجب القنطرة وموجب البطارية. الاتنين ديود الكبار دول ممكن نقربهم برضو نشوفهم اهم. الاتنين اهمت الكبار دول، وجنبهم مكثفات التنعيم اللي هو ال 4700 الاتنين اللي جنب بعض دول. عندي الترانزستورات ادي ترانزستور اللي هو المكبر، وادي ترانزستور تاني وانا قلت دول مش بيعطلهم، وادي الترانزستور التالت وادي الرابع. الاربع ترانزستورات اهم. في هنا بقى 2 ترانزستور اللي عليهم الغلاف الالومنيوم ده، دول الحوافز، وحاطط لهم هنا كسوة كده من الالومنيوم للتبريد، علشان الترانزستور لو سخن يبقى يبرد ما فيهوش مشكلة خالص. يعني الدايرة سهلة، وزي ما قلت وبعيدها تاني، المجموعة دي كلها نادرة الأعطال، ما بتعطلش علشان بتشتغل بجهود منخفضة، وبالتالي يبقى نقول أعطالهم نادرة. يعني حتى الملفين الانبوت والاوتبوت الملفين دول برضو هنقول أعطالهم نادرة. يبقى هنا كل بقى، طب هنا بقى مشكلتي ايه بقى، او نقدر نقول اللي هي ترانزستورات الخارج، وانا كشفت عليهم اهوت، يعني شلت من عليهم التبريد علشان اوريهم لكم. بصوا كده نقرب لهم شويه اهو. ادي واحد دي 313، وادي جنبه 2، وادي جنبه التالت، وادي جنبه الرابع. الاربع ترانزستورات محطوطين جنب بعض، بس خلي بالكم بقى انا يعني مبينهم هنا علشان خاطر اوصل لحاجة معينة. الجسم بتاع جهاز الامبليفاير الصاج ده الصفيح ده هوت، انا حاطط عليهم الاربع ترانزستورات وتحتيهم عازل بلاستيك او عازل بتاع ده هوت سيليكون زي اللي شرحته قبل كده. يعني حتة سيليكون كعازل محطوطة اهيت. ممكن معلش نقرب برضو ونبص عليها اهوت اهو، بتهيألي كده واضحة. العازل اللي هو السيليكون ده او البلاستيك، ومحطوط عليه الترانزستور على جسم الجهاز علشان عملية التبريد علشان يبرد. طيب وعندي هنا هوت في الصاجة ديت نوريها لكم برضو معلش، اللي بحاول انا يعني اهو حتة حديدة اهي جميلة بنحطها هنا هوت على الاربع ترانزستورات اهوت. انا حطيتها اهوت، شايفينها حطيتها ازاي فوق الاربع ترانزستورات، ويتربطوا بمسمارين الاوز بصمولة. يبقى كده انا ضمنت عملية التبريد الكاملة، لان دول ترانزستورات باور بيسخنوا.
فهنا انا ضمنت عملية التبريد بحيث يبردوا بالقدر الكافي. انا بس انا معلش خلعتهم كده، خلعت الحديدة ديت التبريد علشان اوري لكم الترانزستورات مكانهم اهوت. وما تنسوش، ما تنسوش، انا بعيدها اهوت كذا مره، ما تنسوش ان الاربع ترانزستورات مش محطوطين على الصاج مباشره، لازم يبقى تحتهم قطعه من البلاستيك او قطعه من السيليكون المطاطي، على اساس انه يتحمل الحراره. السيليكون ده بيتحمل الحراره وما بيحصلش فيه اي مشكله. حاطين هنا بقى اللي هي شايفين الدواير ديت، دي دواير ماده عازله محطوطة على جسم الترانزستور علشان الحديد بتاع التبريد هنا ما يلمسي، لان معروف ان جسم الترانزستور اللي هو اي ترانزستور طبعا باور جسمه هو الطرف الكوليكتور. فانا كده عزلت، معلش الحتة دي عايزكم تركزوا فيها شوية، انا كده عزلت الترانزستور من فوق ومن تحت. من تحت حطيت حتة السيليكون او البلاستيك على صاج الجهاز، ومن فوق حطيت الوردة المدورة دي، شايفينها الوردة المدورة ديت، حطيتها علشان تبقى عازل، بحيث لما احط الحديدة اللي هي بتاع اللي هربطها ديت مش هتلمس للكوليكتور، مش هتعمل قفلة، يبقى كده العملية منعزلة تماما. يبقى خلي بالكم احنا عزلنا، يعني انتم ملاحظين ان انا مركز في الشرح على الخرج، لان انا بالخبرة كده طبعا، وكلكم اكيد عارفين ان دايما المشاكل كلها من الخرج بتاع الجهاز. اي جهاز المشاكل في الخارج بياخد باور عالي من المصدر، واي غلطة بسيطة او سخن اكتر من اللازم او اي حاجة بيضرب. فعشان كده انا مركز في الجزء بتاع الخارج. يتحط الاربع ترانزستورات على مادة عازلة، ويتحط 4 ورد مادة عازلة برضو فل مثلا او اي حاجة، يتحطوا فوق الترانزستور. وبعد كده بمسك الحديدة ديت بقوم حاططها كده فوق الاربع ترانزستورات اهو زي ما انا حاططها كده، ومسمارين بالصمولة وقلاوز يتربطوا، يبقى كده عندي المكنة 100 وما فيهاش اي مشاكل. اذا نقدر نقول ان الصيانة سهلة جدا. تنظيف الفوليومات هنا هوت بالسبراي، الكشف على الخارج هنا هوت، الترانسات ديت الانبوت والاوتبوت ما بيجرى لهمش حاجه. ممكن بس الترانس بتاع الباور هنا ابقى لو الجهاز مش شغال ابدا اكشف عليه واشوف ايه حكايته، مفيش مشكله. طرفين السلك اللي هم اللي انتوا شايفينهم دول بتوع الليد، انا فاصلهم طبعا الليد اللي هو الاحمر. عندي هنا برضو المفتاح اللي هو بتاع الفتح والقفل اهوت، هنلاقيه هنا هوت بسكتين اهو. نلاحظ هنا هوت في 4 لحمات اهو، 4 لحمات. اللحامين اللي فوق اللي عليهم المكثف دول بتوع الكهرباء اللي بتوصل للترانس، يعني الطرفين دول بتوع الترانس الكهربي، والطرفين اللي تحت دول بتوع البطارية. يبقى بولع بإيد وبطفي، ممكن للبطارية وممكن للكهرباء، هنا كهرباء وهنا بطارية. متهيألي كده يعني اتشرح بالكامل، انا ما سبتش حاجة خالص. ارجو من حضراتكم تكونوا استفدتم من الفيديو، واي طلب لحضراتكم انا تحت امركم. اكتب لي تحت الفيديو وانا اجاوب حضرتك، وشكرا لحضراتكم جدا.